فلديه العديد من الخيارات فيما يخص وسائل النقل، وأفضل ما اختاره جمهور الزائرين هو ما وفر لهم جوا من الراحة والرفاهية. خيرنا tramway bien sûr، خاطر وسيلة النقل الحديثة تسمح لنا باش نربحوا الوقت وما كاش الازدحام، وحتى le confort داخل هايل، climatisé والاخر، حتى التسعيره ثانيك ما شاء الله. طريق ما فيهاش circulation بزاف منا طول، ماشي كيما tramway و métro. لو كان حكمنا البوس ولا taxi jusqu'à maintenant مازال ما وصلناش. Tramway l'arrêt تاعو في برج كيفان، juste عند la salle، تما من la salle la foire جينا في ترامواي، وانا مولين في tramway. C'est plus confortable تاع هذه يا اخو باب زوار، خفيفه، ما ديرش la chaîne كدا، كان الوقت باين، تركب وراك هنا. وسائل نقل هي في الأساس إحدى إنجازات جزائر الاستقلال، لتكون بوابة للإبحار في فضاءات معرض الذاكرة والإنجازات.